نماز سنے سے 10 روپے انعام اسی طرح ٹھیک ہے. یہ 10 روپے تھا پین تھا یہ تک نماز تک نہ آئی تو 10 روپے دینا اسے ٹھیک ہے. ہاں نماز سنانی. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ربنا لك الحمد. پتہ اللہ ہوگا. الله أكبر. سبحان ربي ہاں ٹھیک ہے. سبحان ربي العظيم سبحان ربي میں سبحان ربی الاعلیٰ ہوں. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. ہاں بس ٹھیک. التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعباد الله والا عباد اللہ وعباد الله والا عباد الصالحين. اللہ صالحین. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا پڑھیا پڑھیا درود کوئی بھی پڑھ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد محمد کما صلیتا كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم انک حمید. إنك حميد مجيد. اللہ اللهم ربنا لا اللہم بارک اللهم بارك علی محمد على محمد وعلى آل محمد کما كما صليت کما بارک كما باركت على إبراهيم على إبراهيم الله انک حمید. إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بس پورا تھی گیا. روٹی فروٹی سنے یہ بھی لگے انعام آپ لگے ٹھیک ہے.